تفضلي. شطبتي كل ذكرياتي من حياتك، شو بتفرق معك إذا شطبتي اسمي من وثيقة هلا؟ مدام التعديلات مانا مسموحة، مشان هيك لازم تعبي استمارة تانية. رح جيب لك وحدة طيب جديدة. روحي جيبيها، مو مشكلة. شكرا. يسلم. भूल न जाना मुझे। كلامك مزبوط يا أنسي. أستاذ، ما بصير. भूल न जाना मुझे याद ना। أستاذ تفضل. ثواني والملف بيكون جاهز. مرحبا. أهلين. لو سمحتي مدام، ممكن تعيدي الاستمارة مرة ثانية لأنه فيها خطأ؟ تفضلي بعد إذنك. ألو؟ مرحبا حرامي الألعاب. أهلين كيارا، كيفك؟ أنا منيحة، لك إمتى بدك تجي لهون بقى؟ اليوم ما فيني إجي بنوب، آسف. وليش؟ لأنه المطر كتير قوي. بس لا تخاف، ما رح تغرق أكيد. إمتى رح تجي لهون؟ الحقيقة أنا ما بعرف وين عنوان البيت. خلص الموضوع محلول، لهيك لا تزعلي بنوب. أعطي الجوال لحدا كبير وأنا رح آخذ العنوان منه وإجي. ماشي، وقف، رح دخل ماما بمكالمة جماعية معنا. وقفي وقفي، أنت بتعرفي تعملي هالشغلة هي؟ إيه، وفيني أفتح مكالمة فيديو كمان. إذا بدك ساوي هيك، تفضل قول. لا لا مو مشكلة، بس خليني حاكيها تليفون، ماشي؟ طيب بس لا تسكر الخط لبين ما يعلق الاتصال معه. ماشي، استعجلي. طيب مدام، هلأ لازم تاخدي هدول الوثائق وتعطيهم للشباك الخامس يلي فوق على اليسار. إذا بدك بطلع معك لفوق. أنت اطلعي وأنا بلحقك بعدين. طيب. شكرا. عفوا. ايه كيارا، شوفي. ماما ما عم لاقي كوكي بالبيت، انت شفتيها شي؟ بتكون جنبك، دوري عليها منيح. صح ماما، ليك هون. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.